عرفتي البنات لقيت كنشكر لكم في هذا لو بارفان هذا ما غنساليش. بور موا سي لو توب زعما فريمون. هذاك لو ميلونج ديال لي كومبوزيسيون اللي قلت لكم فيه كيعطيو واحد لو بارفان تري تري فيمينا واعر. جو فوا كيل ميريت هذاك الثمن اللي دايرين ليه فريمون ريان ا دير. السلام عليكم بنات، جيسبر كو فوز الي بيان. ان شاء الله هاد لا فيديو هذه تلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. الوغ كيف ما شفتوا معنا اليوم جبت لكم هاد لو بارفان ديال دوتشي غابانا دي اونلي وان. هاد لو بارفان هذا اللي نورمالمون دابا كنلقاوه في لا طوندونس، غني عن التعريف، ولكن بزاف ديال البنات المون دوموندي دو بارلي على هاد لو بارفان هذا سورتو في ما باج انستغرام. قبل ما كيبغيو يشريو هاد لو بارفان سورتو دابا مع هاد لا بيريود ديال الكونفينمون اي تو، يعني اكثريه كنديروا لي زاشا ديالنا اون لين. سكيفي ملي كنبغيو نعرفوا اني هاد لو بارفان علاش كيشبه، شنو هما لي كومبوزيسيون ديالو، الناس اللي مجربينو يعني يعطيونا تجربه على هاد لو بارفان هذا. سي بور سا يل بوز لا كيسيون، كتقول لك علاش كيشبه، شنو فيه، انسي دو سويت. الوغ ديجا pour commencer, هاد لو بارفان moi je le valide صراحه. هاد لا سي توب. هاد لو بارفان جو trouve que c'est le meilleur parfum ديال دوتشي غابانا. وهاد دي اونلي وان حيت نورمالمون انا ما كيعجبونيش بزاف لي بارفان ديال دوتشي غابانا، مي هذا خطير خطير خطير. هذا سي لو توب. الوغ جو في دير كو الناس اللي عزيز عليهم بلاك اوبيوم، هذا نقولو سي لو كوبان ماتور ديال بلاك اوبيوم. هذا il n'est pas trop sucré. C'est un parfum اللي oriental اللي خرج en 2018 oriental vanillé pour femme. هذا لو بارفان هذا اللي فيه واحد لو ميلانج ديال لي كومبوزيسيون يعني قرابين للبلاك اوبيوم. غادي نسيتيهم دايوغ كوم سا باش تعرفوهم. وهو سي ان بارفان اللي نقول لكم غورمون، يعني اون فوا كتشميه كتحسي براسك بحال الا كتاكلي شي غاتو تري ديليسيو. فيه واحد لو ميلانج ديال الكراميل، ديال الفاني، ديال الكافي، ديال البوار، ديال لورانج. يعني vous pouvez imaginer هاد لو ميلانج هذا اين بارفان غادي يعطينا. يعني ميم سي هو سان بارفان فلورال، ولكن ما غلباش عليه ديك لا نوت فلورال بزاف، حيت كيف ما قلت لكم ميم سي الي كاراميليزي وفيه البوار وفيه الفاني اي تو، يعني ني با ترو سكري. الوغ كنلقاو في المقدمه ديال هذا العطر هذا، يعني في لا نوت دو تيت كنلقاو الورد، يعني سون دي نوت فلورال. كنلقاو الفيوليت، كنلقاو البرغاموت، كنلقاو لورانج. في لي نوت دو كور كنلقاو القهوه اللي كنلقاوها في لي بارفان ديال بلاك اوبيوم، يعني دائما حاضره معنا. سي بور سا جي دي كو هاد لو بارفان هذا كيشبه البلاك اوبيوم نوي بلانش، يعني تقريبا عندنا لي ميم نوت اللي فيه، يعني تقريبا نفس الشيء. الوغ ديجا انا كيعجبني بزاف هذا، يعني ميم لو فلاكون ديالو زوين، فيه واحد لو ديزاين اللي زوين. دايره تقدروا تحكوا عليه لان انا ديجا كيعجبني لو فلاكون هو الاول، خص يعجبني لو فلاكون عاد يعجبني لو بارفان. الوغ كيف ما قلنا في لي نوت دو كور كنلقاو الكافي، كنلقاو البوار، كنلقاو الفلور دي ريس اللي كيعطينا ديك لا نوت بودري، وكنلقاو الفلور دورانجي، وكنلقاو حتى الغوز. وفي في قاعده ديال العطر، يعني في لا نوت دو فون كنلقاو الكراميل، كنلقاو الفاني والباتشولي. الوغ ما بين هاد لي نوت هادو كاملين ني لي نوت اللي كنلقاوهم، يعني اون فوا كنرشوا هاد لو بارفان هذا الصراحه الله اللي لا نوت اللي كتبان في الاول هي الكراميل، الكافي والفاني والباتشولي والبوار. يعني هادو هما لي نوت اللي كنشموهم دي الديبي. الوغ كيف ما قلت لكم، يعني هاد لو بارفان هذا اللي المده ديال الثبات ديالو قويه، ملي كيبقى معاك الا رشيتيه في الصباح يعني يبقى معاك حتى في العشيه، حتى العشيه، سورتو الا رشيتيه على لي فيتمون يعني كيبقى معاك اكثريه. حيت كنعرفوا بيان سور المده ديال الثبات كتختلف من شخص لاخر، يعني هذه حاجه اللي كنقولها دائما في لي فيديو، يعني مده الثبات كناخذوا غير لا موين لان كتختلف من شخص لاخر. وهو سي ان بارفان اللي قوي. سي بور سا يعني كنصح به في ليفير وفي لوطون، يعني اكثريه دابا ديال هاد لي بارفان اللي كنقول لكم يعني ديال هاد الوقيته ديال البرد وديال الخريف،
يعني مده ديال الثبات ديالهم قويه وهما حتى هما قويين. الوغ بالنسبه للثمن ديالو، يعني الاكثريه كيسول على الثمن ديالو، غنعطيكم تقريبا الاثمنه ديالو. جو بونس 100 ام ال، عندنا هذا الفلاكون ديال 100 ام ال يكوت 130 اورو، ما بين لي زونفيرون ديال 130 اورو حتى 140 اورو، يعني تقريبا 1400 درهم. لو فلاكون ديال 50 ام ال يكوت 99 اورو، يعني 1000 درهم. و لو فلاكون ديال 30 ام ال، هذا سان فلاكون ديال 30 ام ال il coûte je pense 66 euros تقريبا، يعني 700 درهم، يعني تقريبا 700 درهم. انا كنعتمد دائما على لي بري، يعني باش كنشوف لي بري دائما في لو سيت ديال سيفورا، لانه هما اللي كيعطيونا لي سيت او بلوتو كيعطيونا لي بري اكزاكت تقريبا. ابار بيان سور الا كانت شي بروموسيون او لا ان ريميز ولا شي بروموسيون، يعني مي الثمن الاوريجينال انا كنشوفو في سيفورا ديريكتومون. يعني هادو بور لي جون اللي كيسولوا على لو بري ديالو، لو بري الاوريجينال ديالو، هادو هما الاثمنه. الوغ اوسي واحد لا دوزيام كيسيون اللي كيسولوني عليها، واش كيشبه الدوان؟ الوغ بور موا سا نا ريان افوار مع دوان، سي ان بارفان لي سكري كيف ما قلنا. دوان كيف ما كنعرفوا بارفان لي شويه قاصح، مي اي ني با دو تو سكري. الوغ هذا سي لو كونترير، سا نا ريان افوار مع دوان. باغ كونطخ كيف ما قلت لكم كيشبه البلاك اوبيوم، مي موا جو بريفير هذا على بلاك اوبيوم، ميم سي حتى بلاك اوبيوم زوينه، ولكن انا جو بريفير هذا على بلاك اوبيوم، يعني فيه يعني موان سكري وكيبقى معنا مده طويله. الوغ فوالا، جيسبر ان شاء الله نكون فتكم في هاد لا فيديو هادي. الناس اللي مجربين دائما هاد لو بارفان هذا، جيسبر يخليو لينا كومونتير فيه التجربه ديالهم مع هاد لو بارفان، واش عجبهم واش ما عجبهمش، كوم سا نقدروا نفيدوا الناس اللي باغيين يشريوه، يعني قبل ما ياخذوه. فوالا، الوغ ميرسي بوكو، ان شاء الله الفيديو قادم ان شاء الله.